ولدت بأول 8. هي عرفنا إنه عندها تاو. الصبي وضعه منيح بس البنت وضعها صعب. بعد يومين قالوا في مشكلة عند البنت بالقلب. سحبت الأسبوع شهر والبنت بالأكسجين. رحنا على جوامع، على كنايس، على مؤسسات، أنيروا، يقولوا لنا انتم منكم لبنانيين لنقدر نساعدكم. والدكتور يقول خلص بدها عملية البنت عندها فتحتين بالقلب. يعني عملية بتكلف مبلغ 50-60 ألف دولار، أنا منين جيبه؟ اللي مرينا فيه كتير صعب، كتير صعب. ما أغلى من الولد إلا ولدي، الحمد لله. قمت الصبح الساعة 7، صليت الصبح وقلت يا رب نهار جمعة البنت إذا لها عمر توقف لأولادين حلالي يعيشوا، انعاشت هالبنت بإيدك وإن ماتت بإيدك. دقينا لمدام صواف، ردت وأنا عم ببكي، يعني دخيله رب العالمين، يعني ما كانش الفرحة ساعتني. قال خلص كل العملية تغطت وبإذن الله بكرة بدقوا لكم وبيجي أمبولانس مع دكتور بياخذ البنت. نزلناها على الكوفاز، نزلناها على بيروت. فريق العمل هو الأساس. ما فيك تحقق إنجازات إذا ما في ريل تيم. هي مش بس إنه الخبرة، هي خبرة، هي علم، وهي العلاقات المضبوطة بين أفراد هالفريق. أنا لما فوت على الجامعة، يعني إذا بكون الواحد نوري، عفوا من هي الكلمة، بقدروه بالجامعة إنه هذا فايت ليتعالج، في معاملة فوق الجيد. ابني الصغير اسمه بيو شربل. وقتها كنت بريجننت فيه صار عندي مشاكل. وقتها صرت بالنص السادس قالوا لي إنه رح يضطروا يولدوني. فاجا قال لي الحكيم إنه لو أنا ولدت بأمريكا البيبي عنده تشانس كبيرة يعيش، لأنه هن عندهم تكنولوجيا متطورة هونيك ما عنا إياها بلبنان. فما اقتنعت أنا. قررت إنه بإلهام إنه فوت شوف على الAUBMC النيوناتال يونت عندهم، وشفت اسم دكتور خالد يونس. بعثت له إيميل وكتبت الكيس تبعي وكتبت رقم تليفوني. بعد ساعتين بدق لي، قلت لها نحن بهالعمر رح أقول لك إنه 50% بيعيشوا، 50% ما بيعيشوا عنا نحن. هلا بعد النيكيو فيها بسميها بالانجلش state of the art، يعني فيها كل الوسائل الحديثة متوفرة مشان البيبيز اللي بيخلقوا سك. دغري نقلونا بالأمبولانس وفرق بذات الليل بولد. للصراحة وقتها شفت طريقة المعاملة والعناية بنانسي، أنا بلشت شوي ارتاح نفسياً، بس بنفس الوقت كنت عايش على أعصابي. صرت صلي وسلمته لما شربل وقلت له اصطفل فيهم. بالليل بحلم بمنامي بدر بيو ومر شربل، بسمع صوتهم عم بيقولوا لي بدنا نحط ايدينا على بطنك وبدنا نبلش نصلي لأبانا والسلام. وكل الليل اسمع أبانا الذي في السماوات السلام عليك يا مريم بشكل متواصل. وصارت إنه بذات الليل بولد. بدي أخبر على شغلة أساسية، لأنه بيو شربل خضع لعمليات، كم عملية. تتشوفي على ولد صغير أطباء عم بيعملوا عمليات بدقة، بتمرس، بتحيشة. يعني أنا بدي أقول الكلمة بالعربي اللي مش برح تحيشة، ويحو الحمد لله كانت عملياتهم ناجحة. بالنسبة للإكويبمنت بالفندز جبنا ألترا ساوند يكون على طول موجود للنيكيو.
هلا كمان جبنا المكنه اللي بتسقع المي، لان بعد ابحاث عديده انه اذا بتبردي هالطفل ممكن هالتبريد يحمي دماغ من الدمج اللي رح يصير. بيو شربل قعد 4 أشهر وجمعة بالنيكيو، مرق كريسماس، نيو يير وعمدنا بيو شربل بالمستشفى على عيد الغطاس. والروح القدس للحياة الأبدية آمين. وصلت الرقم لل 250 مليون اللي هو مبلغ كتير كبير. نحن ما فينا نميز بين طفل والتاني. طفل أهله معهم عندهم القدرة إنه هن يتكفلوا بمعالجة هالطفل، وطفل أهله ما معهم القدرة. ما فينا نميز. حتى أنا رجعت اقترحت إنه ما زال أنا بغني إنه قدم صوتي للنيونيت سنتر بكل حفلة أو حيلة مناسبة عم بيعملوها، ويروح رايح المصاري لإلهم، لأنه أنا عندي هلأ صار قضية مش بس بيو شربل، قضية هالأولاد اللي موجودين بالنيكيو. نيونيت فاند من وقت تأسيسه لليوم قدرنا ساعدنا فوق 360 طفل بتكلفة تقريبا 4 ملايين دولار. بس هذا كله حصل بسبب كرم، أخلاق، واندفاع الناس اللي هن عم بيعطوا بطريقة كتير سخية لهالفند. I'm coming home, I'm coming home. Tell the world I'm coming home. كل ما أصلي، كل ما يقدم، كل ما أي شيء، كل ما أشوف بنتي إنه مبسوطة بدي على اللي ساعدها ومد إيده لها. بس أكيد كان في هيك فرح لا يوصف. كنا مش مصدقين إنه إيه رح نقعدوا بالكارسيت ويس إنه بيو صار معنا وأخيرا. البنت كان اسمها تاليا. لما مدام صواف دقت وعرفت إنه عندها بنت نفس حالة بنت ابني اسمها ميمونة، قمت دقيت وقلت لها بإذن الله بدي غير لها اسمها اسم بنتي، والحمد لله غيرت لها اسمها وسميتها ميمونة. عم تحكي بيبي 670 جرام، يعني تقريبا بيو قد كف الإيد. سالي بيو. صار بيو شربل 8 كيلو. 8 كيلو. يعني وقد ما عملت وقد ما قمت وكل ما بصلي بدعي لها مؤسسة ولمست مدام صواف إن يعني رجعت لي الحياة لبنت ابني.